عمر الله أوقاتكم بكل خير. سألني بعضكم أن أذكر له طريقة حسنة في المذاكرة، فأحببت أن أشارككم طريقة جربتها في المرحلة الثانوية، فكنت من العشر الأوائل على مدينتي، وفي مرحلة البكالوريوس تخرجت بتقدير امتياز مع مرتبة الشرف، وفي الماجستير بامتياز مع مرتبة الشرف الأولى، وفي منهجية الدكتوراه بتقدير امتياز مع مرتبة الشرف بفضل الله وحده. لابد أن تعرف أولا أن التفوق والنجاح له طرق ظاهرة حسية وطرق باطنة معنوية. الطرق الحسية المذاكرة، والطرق المعنوية 5. الطرق المعنوية المحافظة على الصلاة وبر الوالدين والدعاء والتوكل على الله عز وجل والصدقة. إذا وفقك الله عز وجل في هذه الأمور وكنت من طلاب التعليم العام المدارس، فافتح أول ما تفتح كتابك فهرس المحتويات. وإذا كنت من طلاب الجامعات فاتجه إلى الموقع الإلكتروني لكليتك وافتح توصيف المقرر لكي ترى ما هي مفردات ذلك المقرر بهذا الشكل. عامل الوقت أهم العوامل عند الطالب، وإذا أحسن استغلاله وتقسيمه استطاع أن يحصد أعلى الدرجات. ماذا يصنع الطالب؟ يعد الوحدات الموجودة لديه 1 2 3 4 5 6، فيقسم الوقت على هذه الوحدات. هذه الوحدة تستاهل ساعة، هذه نصف ساعة، هذه ساعة ونص، وهكذا. لابد أن نعرف أولا أن الأستاذ العاقل يقسم درجات الأسئلة من أول المقرر إلى آخره، لكي يميز بين الطالب المجد الذي ذاكر الجميع وبين الطالب الكسول الذي ذاكر البدايات فقط. ما الخطأ الذي يقع فيه الطلاب؟ يقع الطلاب في أن بعضهم يصرف جل وقته في مذاكرة أوائل الوحدات، فإذا جاء إلى النهاية ضاق عليه الوقت فيقرأها قراءة سريعة، بينما الأسئلة مقسمة على الجميع، فتجده يحصل على الدرجة الكاملة في أوائل الكتاب ويحصل على درجة منخفضة في النهاية، ولو أحسن تقسيم وقته ما وقع في هذا الخطأ. إذن المرحلة الأولى حسن تقسيم الوقت، المرحلة الثانية المذاكرة بذكاء. كيف تكون؟ سنرى الآن، تفضلوا معنا. سأعلمك الآن سرا نفيسا كيف تلخص هذا الكتاب كاملا 200 صفحة في ورقتين فقط. أنتم جربتم الاختبارات، الأسئلة في كم ورقة تكون غالبا؟ في الغالب تكون ورقة واحدة أو ورقتين، إن ضربت الحمى 3 4 أوراق، والأستاذ لا يريد منك إلا خلاصة الخلاصة وزبدة الزبدة. الكتاب 200 ورقة، دورك الآن أن تمخضه في وقت المذاكرة حتى تخرج لنا خلاصته التي تستطيع أن تحلها لنا في الاختبار. نذاكر انطلاقا من الفهرس. ننظر مثلا للدرس الرابع، المياه. إذا فتحنا عليه نجد أنهم تكلموا عن المياه السطحية، عن المياه الجوفية العميقة، تكلموا عن مياه البحر المحلاة، مياه الصرف الصحي المعالجة. نقوم نرسمها على شكل خرائط ذهنية كما سترون. وضعنا أساس هذا الدرس من خلال هذه الإشارات الأربع. نرجع مرة ثانية للدرس، نجدهم تكلموا المياه السطحية تنقسم إلى مياه عيون ومياه أودية، ثم مثلوا لأهم الأودية في المملكة العربية السعودية. نقوم وندخلها في تلك الخريطة، ثم يستمر التقسيم لتلك الخرائط الذهنية. المياه السطحية مياه عيون ومياه أودية كوادي الرمة وحنيفة والدواسر والتربة. وحاول أن تنوع الألوان، يعني الطبقة الأولى تكون بلون، الطبقة الثانية من الخريطة لون ثاني، الطبقة الثالثة من الخريطة تكون بلون ثالث، حتى ترسخ في الذهن أكثر وأكثر، فإذا أردت أن تحفظها سريعا، وإذا أردت أن تراجعها سريعا. الفهرس يحتوي على مواضيع الكتاب، والطالب الذكي هو الذي يحول الفهرس إلى أسئلة. ما أهمية العمل والإنتاج؟ ما أخلاقيات العمل؟ ما مجالات العمل في المملكة؟ ما مشكلات العمالة الوافدة؟ طيب كيف نجيب على هذه الأسئلة؟ نأخذ الخلاصة من الكلام الكثير الموجود في تلك الأماكن. نأخذ مثال. لما نيجي للسؤال الأول، ما أهمية العمل والإنتاج؟ نروح للدرس نحصلهم يتكلموا بكلام كثير، حنا نجي وناخذ أكثر 3 كلمات ممكن أن يكون الجواب موجودا فيها. نجي يقول لا أحد يشك في أهمية العمل للإنسان، زاوى الأنبياء الله العمل بأيديهم، يوجد في بلادنا ثروات كثيرة، ولهذا فالعمل هو الذي يحول الثروات إلى إنتاج. هنا مكان الصح، فننسخ هذه الكلمة ونلقطها ونحطها هناك. وبهذه الطريقة ستتمكن من نقل خلاصة الكتاب إلى هذا المكان، ولن تذاكر في الأخير إلا هذه الورقتين، ولن تراجع قبل الامتحان إلا هذه الورقتين، وهذه الورقتين تقراها 100 مرة بدل ما تقرأ الكتاب 5 مرات وتنسى كثيرا من المعلومات التي فيه. فلذلك احرص دائما أن تضع خلاصته هنا، وإذا قرأت الكتاب وأن تضع الخلاصة ثق أن الورقة التي تقلبها لا ترجع إليها مرة أخرى، ولن تراجعها مرة أخرى، لأن شغلك كله سيكون على هاتين الورقتين. أسأل الله عز وجل لكم التوفيق والسداد، وفالكم النجاح والامتياز. شكرا لكم.